هاد القصعه ديال الرفيسه بالدجاج البلدي هي دواء البرد، فخليكم معايا باش تشوفوا الطريقة ديالي في تحضير الرفيسه. عندي هنا الدجاج البلدي اللي كنقيه مزيان، كنرقدو شوية د الماء مع الملحة والحامض، من بعد كنشرملو بالعطريه اللي غتلقاوها مكتوبة اسفل الفيديو. عندي الزعفران الحار اللي كندوبو في شوية ديال الماء غليان، وعندي البصله اللي غنديرو نص بصله محكوكه وما تبقى كنشلضوها طويلة، وكنزيدو ماء غليان، دريصات ديال الثومه، الحلبة، وكنخلي الدجاج ديالنا كيتشحر مزيان في هاد العطريه. عاد من بعد كنزيد الزيت البلدية وكنسد على الكوكوط ديالي حتى كيطيب الدجاج ديالنا، وكندوزو باش كنوجدوا المسمن ديالنا. عندي دقيق القمح اللي كنغربلو، كنزيد معاه شوية ديال الملحة، طريقه ديال خميره الخبز، وشوية ديال راس الحانوت باش كنسمو العجين ديالنا، كندلكوها. من بعد كنكوروها كويرات وكنخلو العجين ديالنا ترتاح. من بعد ممكن انكم تقرصوها هكا على ورق الطهي كما درت، اولا تقرصوها عادي كطيبوها. كندوزو باش كنكملوا المرقه ديالنا اللي من بعد ما طاب الدجاج ديالنا غادي نزيدو عليه العدس اللي كنكونوا رقدناه من قبل واحد الساعتين لما كنا في الماء. من بعد ما كطيب المرقه كنقدموا الرفيسه ديالنا.